7 اليوم راح ألعب تحدي حلاوة حامض ومع أخوي علي. لا تنسون لايك وسبسكرايب ويلا نبدأ. الحين راح يحطون لنا طاسة يحطون داخلهم حلاوة وأي واحد يسوي بويه ويتفل الحلاوة وراح يخسر والثاني راح ياخذ نقطة ويلا نبدأ. طبعا هاي الطاسة إذا ما عجبنا الحلاوة راح نتفله فيه. طبعا هاي الحلاوة الأول ويلا. طبعا الحين راح يكون في تايمر عشان نحسب الوقت. هاي أنواع الحلاوة فوق. يلا الحين راح يختارون، كل واحد راح يختار نكهة. اوكي. 1 2 3. خلصتوها؟ لا. أقول على طول هذا كسرها هامة. حمود على طول كسرها. خلصوا. خلصتوا؟ ايه. انت؟ أنا الراوند الأول أخوي فاز أنا وايد أسوي تحدي ربي. يلا نبدي براوند الثاني. هذا الحلاوة الثاني ويلا. هذا الحلاوة الثاني لازم نخلي حجنا مبطل. يلا نبدي. يلا هاكم كل واحد ياخذ قفشة. طاسة. يلا 1 2 3. حجكم بطل. إني قاعد نسوي. اوكي الراوند الثاني ما ادري منو فاز لانكم اثنينكم هو يعوض. اي يعوض. طح تفاتير. يلا. اوكي الراوند الثاني اثنينكم خسرتوا، بس في تحدي عشان نشوف منو الفايز الراوند الثاني. طبعا ما ندري من فاز راح نلعب لعبة إن إذا هي قالت ستوب نقعد وراح نخليها أسحب مع كنابي. يلا نبدأ. يلا علي فاز. أنا فزت بالراوند الأول والثاني. وحدي. طبعا هذا الراوند اللي قبل الأخير ويلا نبدأ بالراوند اللي قبل الأخير. 1 2 3 يلا.
والله مو هون. طبعا هذاك الراوند انا فزت. الحين الراوند الاخير اللي هو اصعب راوند. يلا نبدي بالراوند. طبعا هذا الحلاو مال الراوند الاخير. طبعا هذا الحلاو الاخير ويلا. يلا 1 2 3. والله العظيم طبعا يا اختي الحين بتجرب بالحلاوة الحامض تقول مو حامض. الحين ما تدري. اوكي هذه حبة ويني. يلا 1 2. حامض ولا لا؟ اي والله حامض. 1 2. ما حامض. شوفي حامض. طبعا علاوي الغشاش ما كسرها فيلا. نقول بالي بكسرها. بلعب كسرها. بلا كسرها. بالي ما اشوف. لا والله كسرها. طبعا هاي التحدي اخوي فاز. واذا ما شفتوا التحدي الاول كاهو فوق وبعد ما راح اسوي لك تحدي. شنو؟ عاد نفكر. عبود لا تخيل. اخترت التحدي انه يكسر يدة افكار. الحين هو شوي. يلا الحين بطيح يدتي. يلا 1 2 3. الحين بنروح نشوف. ما انكسرت. بالله اشوف. طبعا انكسرت هني. شوف الحين. بس مو وايد. 1 2 3. طبعا الحين بنحط طبعا الحين بيحطوا لنا شنو اسمه؟ ايوه الحين راح يحطوا لنا طاسة وراح حق الباب. ها؟ راح يقول لنا شكلك عشان لا اقول انا الان هم بابا نفل. شو شو بتكون وايد صدق. اختي الحين قاعد تدمر. شو الحين؟ طبعا بهذا الراوند قصدي هذا التحدي فز. بهذا التحدي أهم هذا خلاص. أهم هذا التحدي أنا فزت. خلي عبود التحدي وبس كذي يكون وصلنا لهذا مقطع اليوم. أتمنى أن عجبكم ولا تنسون لايك وسبسكرايب ومع السلامة.